راه مغبونه معايا كاع. يا. ويا مغبونه تحلب تصلح دير كلشي. فرجت عليها، فرجت عليها. اهلا اهلا الحاج مبارك، اهلا. مرحبا مرحبا مرحبا. او كي دايرة الحالة؟ لاباس الحمد لله. ها توحشناك اخويا. الله يسلمكم، عيطت لكم جيتوا، مرحبا بكم. ها اخويا هضر يحضر، الله يسلمك خويا. مرحبا. هيا ورينا ورينا اخويا شبغيت. حاج مبارك راه حاكم هذا العام سما. لا الحمد لله، خيرات خيرات، مرحبا بكم. الله يبارك، ما شاء الله. شوف السلعه. شوف انا الامانة تاعك هايلة، راني جبت لك امانه تاعك دروك وري لي تشوف ال matériel الخشين. ال matériel خشينا فيها. وراه مبارك، وراه وراه، حكمه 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 حكمه. ثم هذا وين بيتبدل به الحاج مبارك؟ ها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، حي خشين، الله يبارك. الحاج مبارك هذا بيتبدل به الراس في الراس ولا بيزيدني ولا كيفاه؟ كاين الضبط. يا اخويا ما نمشي بعد نقاسل. ها ولد عمي، الله يبارك الله يبارك، راه حاكمه هذا العام، راه حاكمه. بسم الله بسم الله بسم الله، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. اخويا بال orange بال orange، الحية زينه. زين الله يبارك. الله يبارك الله يبارك. السلعه. بصحتك الحاج مبارك، بصحتك خويا بصحتك. في الزريبه تلحقك. الله يبارك خويا، partout تلحقك، ما شاء الله ما الزريبة شاء الله. تلحقك، في الفيرما تلحقك، مع خديان انيس جيني تلحقك. صور وين ما تكون، ما شاء الله، بصحتك خويا. ودي التفاح المعظم هذا تسمى مرش كامل. هذه مولاها عضها، مولاها في امريكان عضها ورسلها لك هنايا للجزائر. الله يبارك الله يسلم. شو المرة وراهم؟ ها صوالح المراة، ها لا ها ولد عمي، اليوم الليلة ها راضية عليك. ودي راه تعبه معايا ياسر. الليلة راها في ال tendance، قلشتها ودي. راه مغبونه معايا كاع. يا. ويا مغبونه تحلب تصلح دير كلشي. فرجت عليها، فرجت، بصحتها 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 اخويا. 17 Pro Max خويا مشلل بالذهب، ما شاء الله، بصحتها اخويا مبارك. هذا مازال ما خلصتني فيه خويا. عندي غير المراة تشوفه دراهم دراهم. بصح مازال ما خلصتني فيه خويا، ها رواحنا خويا. دراهم، خلي المراة تشوفه وتفرح بعد شوية.